السلام عليكم المتتبعين ديال قناة بغيت نخدم. اليوم غندوي لكم على واحد لو بوست اللي تا هو مزيان تعرفوا ليه شويه المسائل ديالو، خصوصا وانه زعما من لي بوست اللي سون اكسيسيبل للناس اللي ما عندهمش اكسبيريونس، اللي هو لو بوست ديال كوميرسيال تيران. بون كوميرسيال تيران شناهي؟ سيك واحد السيد كي شارجي دو فوندر لي برودوي ديال شي شركه كيف ما كانت. اللي خصنا نعرفو انه في المغرب هاد لو بوست ديال كوميرسيال تيران من لي بوست اللي تفولغاريزاو بزاف، يعني اللي ولاو اللي يعني العكس ديال التطورو، يعني غاديين في تدهور لدرجه انه لو كوميرسيال ديال شي شركه ولا كيبان احقر من شوش. يعني بحال دابا تكون شي شركه تيقول لك هذاك الكونطابل ديالنا، هذيك لانفيرمير ديالنا، هذاك الكوميرسيال معروف كيضرب تماره، معروف اكثر من داكشي. هو انه دابا بور دي بوست دو كوميرسيو، يعني لي كيروكروتو ما كيبغيوش شي واحد اللي هكا جون فهمتيني مقاد الحاله. الاغلبيه تيبغيو شي واحد راجل فهمتي بوكرش كيعطيو البارتنير، واحد البارتنير وتيبقى غادي بالكراط انه كيبيع اكسيتيرا. علاش؟ حيت مالوغوزمون دابا هاد لا فونكسيون ديال كوميرسيال زعموا عليها مالين السكاره، بحال لا فونكسيون ديال كونطابل. واحد الوقيته كانت الشركه ما كتعرفش شنو هي لا كونطابيليتي، ما كتعرفش شنو هو ديبارتمون فينونسيي، مالين السكاره ما كيعلبونات ولا فاكتور وهو تيقاد الامور راسو. واحد الوقيته اكتشفوا بلي ان كاين واحد لا سيونس سميتها لا كونطابيليتي اللي خدمتها هي هذيك. اي دوكو دابا ولا كل مون الشكاره كيريكروتي كونطابل، ساشون كو شحال هادي ما كانوش كيزعموا ريكروتو ان كونطابل. وبالنسبه لي كونطابل بحال كتقولي يجيب لي شي طبيب ديال المعده ولا شي حاجه اللي الشركه غير لو لوكس، مي عرف القيمه ديال كونطابل شنو هي. دوكو دابا كونطابل انا كنلقاو في جميع الشركات. كوميرسيال بحال هكاك ماني الشكاره مؤخرا زعموا عليه، عرفوا بلي كاينه واحد اللعيبه كتمكنك انه تجي واحد السيد وخدمته شنو هي توضح لك في التيران ويجيب لك المارشيات، صافي يجيب لك لي فوند، يجيب لك المارشيات. ونون سولمون سا، ولكن عرفوا بلي كاينين الناس اللي كيقلبوا على خدمه او بوان كو قادرين يديروا هاد التماره هادي لك نتايا. داكوغ. كعادتي هما ديال السكاره فاش كيجدوا شي حاجه كيخرجوا عليها. يعني دابا ما هاد البوست ديال كوميرسيال تيران بون شحال هادي وحتى دابا في لي زونتربريز كي سو ريسبكت، فاش كيجيب كيروكروتي كون طونكو كوميرسيال تيران اش كيدير؟ هو شحال هادي كان هاد لو بوست ما بين لي بوست لي بريفيليجي فيهم بزاف ديال لي بريفيليج. شنو هو؟ واحد فاش كيجيب لك واحد يخدم كوميرسيال تيران، ها اللي كيعطيك الطوموبيل بالكاربيرون ديالها، ها اللي كيعطيك بيسي بورطابل باش تخدم، ها اللي كيعطيك طابليت، ها اللي كيعطيك ابونمون تليفونيك باش تبقى تعيط للناس ولي فورنيسور. يعني كانوا فيه لي زافونتاج هادو حوايج زوينين انك تمشي لان بوست تلقى عاطينك طوموبيل سيرفيس، عاطينك تليفون، عاطينك بيسي. هادو الحويجات اللي زوينين زعما سي فالوريزون انك تمشي لشي بوست يكون هكا كواكو تكون فيه تماره، مي تو دي او موا كاين هادشي. بون هادو هما لي بوست دو كوميرسيو تيرا اللي كانوا شحال هادي واللي باقي دابا في شركات كبار كي سو ريسبكت. انا فاش كتجي كيعطيك كيقول لك واخا حنا بغيناك مثلا تروبريزونتي لو برودوي ديالنا، غتبيع هادشي وهادشي وهادشي. دونك غادي نعطيوك حنا اون فا ميتر زعما على بلاص اللي كنتايا، اون فا ميتر اون بلاص بلوتو اللي كنتايا واحد طوموبيل اسيستونت كوميرسيال تبقى توجد لك لي كوموند ديالك مثلا في البيرو فاش كنت خارج. تليفون، ابونمون تليفونيك، كونيكسيون انترنت، موديم 3 جي تروك ماشان. المهم كيعطيوك كاع المسائل ديالك، وانت عندك لوجيكتيف ولا لا ميسيون شنو هي انك تجيب دي زافير نوفيل، يا اما تبيع لي برودوي ولا تجيب دي كوموند ولا هادشي اللي كاين. لافونتاج الثاني اللي كاين في كوميرسيال تيرا وهما لي بريم. نورمالمون كوميرسيال تيرا لا فونكسيون كوميرسيال في اي شركه هي لا فونكسيون اللي مولاها كيتخلص، باش ما نكزاجيريش ما نقولش الزبابه د الفلوس، مي ساكا اللي كيتخلص مزيان فاصون. حيت لي بريم بالنسبه لان كوميرسيال تيكونوا جينيرالمون مزيانين. كاين الشركات بحال دابا ديال ليموبيليي وديال الفراش ديال الدور اكسيتيرا كيوصلوا لي كوميسيون حتى 2 مليون في الشهر، 3 مليون في الشهر. كاين دوك الشركات عاوتاني ديال الالكتروميناجي تا هما كيخلصوا مزيان لي كوميسيون ديالهم.
كاينين دوك لي كونسيسيونير ديال الطوموبيلات رونو بوجو تروك ماشا، ولكن هادوك ما كيخلصوش دي كوميسيون مزيانين. مي جينيرالمون الا كنتي تما كوميرسيال يمكن لك تخرج بواحد 8000 درهم 9000 درهم في الشهر ديال الصالير. بون ديفيسيلمون حيت الطوموبيلات ما كيتباعوش دغيا، مي يمكن لك تجيب واحد 2 3 فونت في الشهر، 4 فونت كاع، طلع واحد 9000 درهم ديالك ولا مليون، بلوس لي زاسيرونس المسائل ديالك كاملين اللي كتبيع عليهم. دونك لا فونكسيون كوميرسيال فيها الفلوس، فيها الثمره، مي فيها الفلوس وفيها لي زافونتاج. حيت الكوميرسيال تاعها في شي شركه ما عندوش بلانينغ، ما عندوش وقت، هو ني با سونسي يكون في البيرو، كتكون كيقول لك هو في التليفون المسائل كامله. كاين الشركات اللي كيمارش با رونديفو، تيكون هو موج ديك لي رونديفو ديال لي كليون غتمشي تشوف، وكاين الشركات اللي كيطلقوك في الطبيعه، سير بيع. دونك انت كيعطوك في التليفون اش درتي اليوم، شنو درتي اليوم، اش درتي اليوم، كيدير لك السيفير با تليفون، وانت تيجير تا جورني كوم تو فو. يعني تقدر تفيق حتى ل 9 ولا حتى ل 10، تضرب 2 ولا 3 رونديفو وتمشي صافي بحالك، يعني ما كاينش اللي كيكونتروليك. دونك ديجا لو كوميرسيال عنده هاد تيكون شويه عنده هاد لي بريفيليج. دابا علاش دوكماني السكارى ردوا هاد الخدمه خايبه؟ نقول لك علاش. حيت شكون ولا كيعيط شحال شكون كان كيعيط على كوميرسيال تيغا؟ شركه ديال البيسيات، ولا شركه ديال ماتيريال، جو سي با موا ديال الطباء، ولا شي شركه كتبيع شي سكانير غالي للسبيطارات اكسيتيرا، وكيجيبوك باش انك انت تمشي دير لا كونكيت ديالك في المارشي وتجيب لهم دي فونت. راك اسيدي دابا شكون ولا كيعيطلك بوغ فيغ باش دير لي كوميرسيال تيغا؟ شي دروغري كيبيع في داكشي ديال دروغري، شي واحد كيبيع دوك الصباغه، شي مكتبه، شي حانوت بسيط. دابا هادو مالين السكر الصغار حتى هما عقوبه القضيه دي كوميرسيال تيغا. غير هو المشكله فين كاينه، هو فاش كتعيط لك مطبعه ولا شي دروغري ولا شي واحد كيبيع الصباغه ولا شي حاجه بحال ما هكا اللي عادي، كيقول لك ها انت غتبقى تبيع لي البرودوي ديالو عندك اون كوميسيون. غير هو شنو السالير دو باز؟ ما كاينش ان سالير دو باز، غتخدم غير بلي كوميسيون. ما كاين لا طوموبيل باش ترولي لا والو، انت غتمشى بلي مويان ديالك، وما كاين لا تليفون لا والو. يعني انت غتخدم بلي مويان ديالك عليه هو، ولا بعتي غادي يخلصك، فهمتي؟ سكيفي دوك الناس اللي دابا ولاو كيبروبوزيو هادشي كنقول لكم دابا، هو دوك لي زوفر دو كوميرسيو تيغا اللي غتلقاو في سيت ديال الانترنت ديال لي زانونس، لي سيت العاديين بلا ما نقول السميات، اللي كتحط لك زانونس اكسيتيرا. دابا كتلقى بزاف كوميرسيال تيغا، ولكن باش كتمشي كتلقى ما عطاك لا سالير دو باز، ما يخلصوك لايسانس لا والو. يعني انت غتكلف بكلشي باش تبيع ليه برودوي ديالو، واسافوار واش يعطيك كوميسيون ولا لا. كاينه دايره اخرى عاوتاني من غير هاد المريض السكر البساط. كاين الشركات دابا منهم دي كونسيسيون، مثلا لي كونسيسيون مثلا ديال الطوموبيلات، لي كوميرسو تيغان ديالهم كيعطيهم ان سالير دو باز ديال 2000 درهم. هذا هو السالير دو باز ديال كونتراكتويال. عاد لي بريم على لي فونت، يعني كيعطوك ان سالير دو باز اللي هو محقور بزاف، بلوس ولي كوميسيون على لي فونت كي سون انتريسون. لاغيومون اللي تيقولك شنو هو، تيقولك انت كوميرسيال تيغان الا كنت نعطيك سالير دو باز علاش غتبيع ليا؟ يعني باش انت تكون اوبليجي انك تبيع ودير دي فونت باش تطلع له سالير ديالك، كنحقر لك انا لو سالير دو باز وتنخليك معول غير على لي كوميسيون باش تطلع لو سالير ديالك. هادي سي شون تكنيك كيديروها هما. بون كيلكو باغ عندهم الحق، حيت الا كنتي انت كوميرسيال سيكوريك غدير دي فونت. انا نكون انا مول شركه ما غنبغيش نخلص كوميرسيال تاع 5000 درهم نبقى مقرقر ليا الشهر كامل، عصر لي على بيعه وشريه وحده ولا جوج ولا صبر واش يدير ولا ما يديرهاش. داكور، دونك هما اش كيديروا؟ كيعطوك ان سالير دو باز محقور ديال 2000 درهم ولا 2300، و سي ا توا داميليوري طون سالير زعما بلي بريم. سوسي دي كو الا شي واحد فيكم جاتو اوفر ديال كوميرسيال تيغان ومشاو لقاوه ما داير لا سالير دو باز لا والو، المازوط ما يخلصوش ليهم اكسيتيرا، يخلصوا لك غير بلا ما يتوكل على الله. علاش؟ حيت كوميرسيال تيغان خدمه زوينه وفيها الفلوس بزاف، ولكن سور لو كور ولا مويان تيغان. علاش؟ حيت كي دي القوه ديال الكوميرسيال شنو هي؟ كيس كي فير ديفيرونس اونتر كوميرسيال ا و كوميرسيال بي؟ ماشي لا فورس دو فونت، هو لو بورتفوي. شنو هو؟ هو انا كيوليو عندي واحد لا كليونتيل ديالي انا ضامنه. يعني فاش كندخل داك الشهر
كنعرف واحد 20 كليان غيشري من عندي، حيت انا كنفورني عليهم ديك لا ماتيير، كيعاودوا يشرو من عندي كل شهر. عاد انا الا بغيت ناميليوري لو بورتفوي ديالي كنمشي كنقلب على كليان جديد. دونك باش انك تجمع ان بورتفوي فيابل اللي تقدر تعول عليه كل شهر، il te faut au moins واحد 6 mois مينيموم ديال الخدمه ديال الدمير. وهاد القضيه غادي يفهموها اكثر لي ديليغي ميديكو. لي ديليغي ميديكو حتى هما سو سون دي كوميرسيو تيغا، غير هما تيخدموا مع الطباء والدوايات وداكشي. كتلقى كيبيع واحد الدواء، ودابا في دوك لي زوفر ديال كوميرسيال ديال لي ديليغي ميديكو حتى هما كاين في الظاهره. كاين اللي كيعطيك طوموبيل والمازوت ديالها ومسائل باش دي كادو باش تعطيهم للطباء، ستيلوات اكسيتيرا، باش انك تقدر تبيع لي المسائل ديالك. وكاين اللي كتلقاك في لا ناتور، سير بيع واجي نخلصك. كوميرسيال تيغا الا جاتكم شي اوفر فريمون يفو بيان لا نيغوسي. علاش؟ حيت بارفواش حيت الغلط اللي كيديروا شنو هما، ماشي الغلط مي لو بياج اللي كيديروا هو انه في لونتروتيان كيركز بزاف هضرتو على لي بريم. حنا الا بعتي لنا 5 غادي نعطيوك 2000 درهم، الا بعتي لنا 6 غادي نعطيوك 3000، الا بعتي لنا مثلا 10 غادي نبيعو كذا. وعندنا واحد السيد سميتو عبد الله اللي تقريبا دابا تبارك الله راه هو الاول عندنا في لاريس دي كوميرسو، راه كيخرج ب 3 مليون ديال الصرف في الشهر. هادشي اللي تيقول راه بصح، ماشي كيكذبوا. ولكن انت خصك تاخذ بعين الاعتبار انك هذاك عبد الله الا كان هو 3 سنين هو معاهم تراك صفر نهار. يعني انت فاش غتدخل داك الشهر بعد الاول خصك يلاه تلقى لي بروميي كليون ديالك، و سافوار واش تقدر تلقى كليون ولا لا. حيت كوميرسيال تيرا ماشي بحال تيلي كونسيي الو شري الو شري الو شري. لا، الا بغيتي تهضر غير مع كليان واحد راه خاصك ديبلاسي عنده. ديجا هو لي فخي ديبلاسمون خاصو يستقبلك، كتسنى حتى كيدخلك عنده للبيرو ولا كيدخلو عندك البلاصه اللي انت باغي تدخل لها. خاصك تشرح ليه لو برودوي، غتاخذ لك اوما واحد الساعه ولا الساعه وربع، وتمشي وتخليه يفكر حتى لا بغاو يعيط لك. دونك انت الا درتي غير هاد العمليه عندك الصباح كله ديفيسيلمون كتشوف فيه كليان، و سافوار واش داك الكليان عندك رونديفو ولا لا. حيت لو ريكروتور ملي كيبقى يشرح لك على ود لو بوست كيبقى يركز هضرتو بزاف على حساب لي بريم. الا بعتي لنا الطن غتاخد مثلا كدا، راه ايماجين دابا الا انك بعتي لنا قد راك غتاخد مثلا اون بريم ديال 20000 درهم اكسيتيرا. هاد لا فيديو بغيتكم ما تطيحوش في هاد لو بياج. يعني فاش تعيطوا لك بوغ ان بوست دو كوميرسيال تيران يقول لكم هادشي كامل اوكي سمعتك، ولكن اجي شحال لو صالير دو باز اللي غدير ليا؟ واش غتسني معايا كونطرا ولا لا؟ واش هادشي اللي قلت لي لي بريم ما يكون مكتوب في لي كونطرا ولا لا؟ تاني حاجه، واش لي كليون اللي غنمشي نشوفهم واش نتوما موجدينهم ليا ولا غتلوحوني في الطبيعه وانا نبقى نقلب على لي كليون من ما نعرف شنو، ما عرفت غنجيبهم؟ ولا نتوما موجدين ليا دي رونديفو كنمشي لهم في النهار، الا جاب الله التيسيريه هذيك ما جابش الله كنمشي لرونديفو واحد اخر. حاجه اخرى، واش تا ديبلاسمون ديالي مخلصين ولا لا؟ واش المهم يعطيوك الطوموبيل، يعطيوك الفلوس وانت تجيرهم كيف ما بغيتي اكسيتيرا. و بارابور هاد النقطه الدراري اياكم نتوما اياكم تخدموا بالطوموبيله ديالكم نتوما الشخصيه، داكوغ؟ هادي ما عمركم ما ديروها. الا بغاك ترولي ولا بغاك مثلا تبيع ليه خاصو هو يدبر لك في طوموبيل. حيت كاين الدراري باغفوا ما عندهمش اكسبيريونس كيجيو تيقول لهم ماشي مشكل انا عندي طوموبيل، يقاواه شنو فاش كيشوفك تجبد طوموبيلتك تخدم ليه بها كيزيد يورك عليك تيقول لك ولكن في الاول خصك تبين لينا بلي راك قادر تبيع، تجي لنا كيلكو كليون عادي يمكن نزعمو معاك في الكاربيرون اكسيتيرا. لا الدراري خصكم تعرفوا واحد القضيه، كوميرسيال تيران هو واحد البوست اللي كياكل بزاف ديال الانرجي، اللي كياكل بزاف د الوقت. كيف ما قلت لكم الا جاتك غير خدمه مثلا كوميرسيال تيران في كازا راه تقدر غير باش تشوف كليان واحد تقدر ما توصل عنده حتى لجوج العشيه، اصافار واش يستقبلك ولا ما يستقبلكش. حيت داكشي ماشي بحال التليفون كيف ما قلت لكم، الا دار معاك ما جوج عيطتي ليه ما جاوب صافي ماشي مشكل. لا، راه دار معاك ما جوج ما استقبلكش راك كتكون ضربتي عليه الوقت و تو يا غاشي توت لا جورني. فاش كتكون خدام كوميرسيال تيران عندك اوبجيكتيف، دونك انت فاش كتضيع عليك نهار كيضيع عليك نهار من الشهر.
انت الشهر عندك محسوب، عندك اوبجيكتيف ديال مثلا اون فونت باغ جور. الا اليوم زقلتي اون فونت يعني راه مشات لك نهار، يعني غدا خصك تريكوبيري، خصك دير دو فونت. وصعيبه شويه القضيه. دونك فاش عيط لكم شي واحد بوغ ان بوست دو كوميرسيال تيران، اول حاجه كتنيغوسي هو السالير دو باز. خاص يعطيكم ان سالير دو باز مزيان، 3000 درهم الفوق مزيان. الا حط لكم 2500 صافا، 2000 درهم لا. تاني حاجه في لا نيغوسياسيون غادي يبقى يقول لك ايه انا نعطيك سالير دو باز ديال 2000 درهم، ولكن غنعطيك بيسي بورطابل، وغادي نعطيك طوموبيل، وغنعطيك طياره، وغنعطيك غتجاوبو بهذا الجواب اللي غنقول لك. غتقول لي خويا مول الكرا فاش كيقطع ليا، ولا البنكه فاش كتقطع ليا راه كتقطع ليا من الصالير دو باز اللي كيتفيرسا ليا، ماشي من الطابليت اللي عاطيني انت، وماشي من البيسي اللي عاطيني انت. خود البيسي، خود الطابليت، عطيني انايا الصالير دو باز. داكوغ. الصالير دو باز الدراري في ان بوست دو كوميرسيال تيران خاصكم تعرفوا واحد القضيه، ما تعولوش على ان صالير دو باز طالع بزاف. الاغلبيه تيحسكوا له صالير دو باز، ولكن ماشي مشكل يحسكوا، ولكن غير يعطيك لي مويان باش انك تبيع. كيف ما قلت لكم ديبلاسمون اون اوكان كان ما تاخذوه على لاشارج ديالكم. الا ما يخلص لك الديبلاسمون ديالك ما تخدمش معاه، حيت الدراري غادي تضيعوا الفلوس بزاف، وغدوز واحد 2 سيمين غتولوا كضربوا الحساب. انت عندك ان رونديفو ما كتمشيش ليه، كتقول اخويا غنمشي نضيع عاوتاني الفلوس في الترونسبور وما غيشريش. الله ما نبقى في داري اخويا، والله ما نبقى مهني حتى الاول الشهر يجينا الصادر ونشوف عاوتاني. دونك باش ما تطيحوش في هاد لو ديلام، لي فخي ترونسبور اوبليغاتوار. داكور. داكشي اللي وعدكم ديال لي بريم يكون مكتوب في الكونطرا. داكور. شنو اخر؟ التليفون ما تعيطوش من جيبكم، هو يدير لكم تليفون. داكور. الا كتحتاجوا شي حاجه اخرى، بيسي بورطابل ولا شي حاجه، خصو هو يفورنيه لكم. علاش تنقول لكم الدراري هادشي؟ حيت بوست دو كوميرسيال تيران هادشي فيه بحال اللعب، كيعطيوه لك من الاول ما كدومونديش كاع. ولكن دابا لي بوست دو كوميرسيال تيران اللي غادي يعيطوا لكم الاغلبيه كيف ما قلت لكم سو سون دي بوست اللي دايرين شركات اللي صغار، يعني غير دروغريات، غير واحد كيبيع الصباغه وكيجي كيلونسي لك كوميرسيال تيران في شي سيت بحال دابا افيتو، ولا شي سيت بحال دابا غير ديال لي زانونس، وانت كتعيط حيت محتاج خدمه، كيجي كيورك عليك، تيقول سير بيع وتاخذ لا كوميسيون ديالك. وكاينين بيان سور في داكشي اللي في داكشي ديال لي زونتروتيان، داكشي ديال النصب والاحتيال حدث ولا حرج. الا عجبتينا غنسنيو معاك كونطرا، تبدا معانا وحتى تعجبنا عاد نديرو معاك، عاد نطلقوا لك البريم اكسيتيرا. نتمنى انه هادشي اللي قلت لكم كامل يكون نفعكم. خذوا بعين الاعتبار الا جاتكم شي اوفر ديال كوميرسيال تيران، و تري بون كوراج بور تو الموند. ما تنساوش بلي سي ان بوست اللي فيه الفلوس اللي زوين، غير ا كونديسيون يكونوا الناس اللي معيطين لكم سيريو، تكون شركه كبيره، ويكون هاد الشروط اللي قلت لكم متوفرين في ديك الاوفر اللي عاطينكم. الا شي واحد غادي يبقى يقول لكم نجربوك عاد نسنيو معاك، ما كاينش ان سالير دو باز، كاينين غير لي كوميسيون، ما نعطيك لا التليفون لا الطوموبيل لا والو، خاصك حتى تبين لينا بلا قادر تبيع اكسيتيرا. عرفوا باللي غير كيتفلى عليكم، غير باغي كدا عطيوه اتساع. اللي ما غيسنيش معكم كونطرا من الاول عطيوه اتساع، حتى الدراري الكوميرسيال تيران ولا دابا اي واحد عنده شي شركه واخا فيها غير 1000 درهم ديال الكابيتال، كيدير في انترنت بوست ديال كوميرسيو تيران وكيعيط لك وتيقبلك، ولكن لي كونديسيون شنو هما؟ ما كيعطيك لا سالير دو باز، ما كيسني معاك كونطرا، ما والو، ما يعطيك لا تليفون لا طوموبيل لا والو، فريمون والو، وتيقول سير بيع ويجي ياخذ لا كوميسيون ديالك. هذا سي با بوست دو كوميرسيال تيران. لي بوست دو كوميرسيو تيران اللي تيكونوا في شركات كبار راه ما نقول لكمش لي زافونتاج اللي فيهم. عاد فوق هادشي كامل خصكم توجدوا الدراري راسكم كيف ما قلت لكم كوميرسيال تيران، راه باش تجمع ان بورتفوي ديالك اللي غيبقى يدخل لك واحد المقدار ديال الفلوس كل شهر، باش يخليك انك او موا ضامن واحد لو سالير مزيان في ديك الخدمه وتخدم مرتاح. راه خاصك واحد الخدمه ديال 6 موا حتى ل 8 موا، غير باش تجمع واحد لو بورتفوي. والبورتفوي باش كيتجمع خصكم دي تكنيك دو فونت. لي تكنيك دو فونت اللي خاصينك في المغرب بور ان بوست دو كوميرسيال تيران ما عندهم حتى شي علاقه بداكشي اللي كتقراو في الكتوبه وفي يوتيوب وكذا ولومباتي وهذا، لا. هذاك سيت ان سوجي ابار اللي غندخلوا ليه من بعد ان شاء الله. دابا بوغ لانستون انا مازال كنقول لك كنهضر لكم غير على لا بارتي اونتروتيان كيفاش تدخلوا للبوست. عادنا ان شاء الله فاش غنساليو هاد لا بارتي مزيان بالنسبه لاغلبيه ديال لي بوست اللي كيكونوا اكسيسيبل الناس اللي ما عندهمش اكسبيريونس. عادنا نهضر لكم على تكنيك دو فونت، نهضر لكم على كومون لا جي ار سي، ونهضر على بزاف د الحوايج.
داكوغ. دونك نتمنى انني هضرت لكم شويه على لو بوست دو كوميرسيال تيرا. نتمنى انكم تكونوا عرفتوا شي حوايج وتحلوا لكم عينيكم. الناس اللي يلاه غادي يبوستولي ولا اللي غادي يعيطوا لهم باغ بوست دو كوميرسيال تيرا يردوا البال هادشي اللي قلت لهم. ما كاينلاش تونجاجا في شي بوست الا ما عطاكش هاد لي كريتير هادو، حيت غير غتضيع الوقت وغير اي ساعه تاخذ تجربه. ولكن انا التجربه نعطيها لك من دابا، فهمتي. نحاول توفر على راسك الطريق وردوا بالكم بزاف، حيت سورتو بوست دو كوميرسيال تيرا كيتكرشوا فيه الدراري بزاف وكيتفلاو على الدراري بزاف وكيبقاو يوعدوكم بزاف، تيغمقوا عليكم بلي بريم وهذا وهذا، وانت كتدخل موتيفي واونغاجي كتقول علاش لا غناخذها كوماندي في اسيدي. ما كاينه دي في لا والو. كيف ما قلت لكم في واحد الفيديو قديمه، الخدمه هي غتخدم خدمه بعقلها، هي جلس في دارك. حيت راه الواحد اللي جالس في دارو كيخسر اقل الفلوس اقل من واحد خدام بالصالير ما كافيش. حيت فاش كتكون خدام عندك دي فخي سوبليمونتير، راك كديبلاصا كل نهار، راك كتعيط في التليفون، راك كتلبس، خاصك تلبس مزيان، راه خاصك تاكل باغ جور، عندك قهوتك مينيموم باغ جور، انسي لو سويت. هادو كامل سون دي فخي اللي كيتزادوا عليك. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. بوست دو كوميرسيال تي غنديرو في بالكم بلي سي ان بوست كي ريكروت لي جون كي نون با ديكسبيريونس، بحال لي سونتر دابيل. خاصكم غير تلقاو لي بوست وكذا، وحاولوا تختاروا شي واحد اللي يكونوا فيه دي كونديسيون اللي قلت لكم، اسافوار دوك لي فري اللي يكونوا واخدينهم اون شارج اكسيتيرا. والسالير دو باز انا قلت لكم ابارتي دو 2500 توكلوا على الله والله يسهل الامور وبون كوراج. ولكن شي كيسيون خليو لي في لو جروب، راه لو لين كاين في لا ديسكريبسيون ولا في لي كومونتير. اي تري بون كوراج. السلام عليكم المتتبعين ديال القناه. بغيت نخدم اليوم غندوي لكم على واحد لو بوست اللي تا هو مزيان تعرفوا ليه شويه المسائل ديالو، خصوصا انه زعما من لي بوست اللي كي سون اكسيسيبل للناس اللي ما عندهمش اكسبيريونس. اللي هو لو بوست ديال